نلمع مع بعض الفانوس دوت والفانوس ده اهو. الورنيش زي ما احنا شايفين متاكل ومكلح. بسم الله. قطع الميكرو فايبر نبدا نروق كده. الصلاه على النبي. تسلم ايديكم يا رجاله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نلمع مع بعض الفانوس دوت والفانوس ده. طريقه التلميع ان شاء الله هتكون واحده، انما الصنفره هي اللي هتختلف. هنا الصنفور يعني الفانوس يعني مغمق شويه او في اصفرار او حاجه، لكن الجيلاتين اللي عليه متساوي، او اللاكر او الورنيش الاصلي اللي موجوده عليه مفيش ورنيش متشال، فده هيتم التلميع بس. انما هنا زي ما احنا شايفين بص الورنيش متاكل ومكلح ازاي اهو. الورنيش زي ما احنا شايفين متاكل ومكلح. لا يتصنفر بقى بأي صنفرة، ولكن لو هتشتغل بمية هتكون صنفرة 1000 بالمية كويسة أو على الجاف. يعني نبدأ هنا نشيل ده بال 600. بص ده اللي مقشر ده، يعني هنا ده هنا كان في ورنيش زي ده واتشال، آخره عمال ينزل هو بقى مرة على مرة، غسيل على شمس على حرارة، بيبدأ يتاكل وبينزل، ولكن بينزل بيكون عامل الشكل اللي احنا ايه شايفينه ده. نبدأ احنا نتخلص منه. بسم الله. دي صنفرة 600، صنفرة 600 على الجاف. بسم الله. بصوا هنا كده بدأ ان هو بص ينزل يتاكل ازاي. ممكن نكمل بقى ايه بالصنفرة ال 1500 بالمية او ال 2000 ونلمع، ولكن يعني افضل اننا نتخلص من الورنيش الزياده اللي هو ده. ليه؟ عشان بعد عمليه التلميع ما تلاقيش ايه فرق في اللمعه، ان ده اصلا ورنيش هيكون بيلمع وده الباغ نفسه هو اللي بيلمع. وفي طريقه تانية ممكن ترش بقى ورنيش غيره، ده فيديو ان شاء الله نسيبه لكم في الوصف او تعليق المسابقه. هنا الدنيا بدأت تتظبط اهي. نكمل بقى بالميه بالصنفره. هناك مش هنضرب الصنفره ال 600 على الجاف لان هو مفيش ورنيش مكلح او حاجه. هنا بص في ورنيش مكلح اهو شايفينه. نبدأ نخلص منه. الصنفره 2000. عايزين نأكد على حاجة، انت ممكن تشغل 1500 شغال. بص الميه بدأ ينور ازاي. في جزء صغير هنا يعني ممكن تلاقي فيه ورنيش سليم ينهون، يعني عايز تشيله يكون افضل ماشي، عشان ممكن ايه بعد التلميع تلاقي حرفه ايه باين للي يركز معايا، وان شاء الله مش هيبان يعني باذن الله. ولكن ايه لو شلته وممكن تنزل طبقه ورنيش غير اللي انت شلتها. ولكن لو لمعت بالمكنه، يعني هنلمع ان شاء الله بالبولش بالكومباون الاول، بعد كده البولش، ان شاء الله الامور هتبقى تمام كده. بالصنفره 2000 كده كويس. شايف انت الماركه دي، الماركه اللي عليها حرف البي دي اهي، او الماركه عامه اللي انت شغال بيها، هتشتغل بقى بصنفره 2500 مثلا بعديها، او هتبدا بال1000. ابدا بنفس السيستم اللي انت ماشي بيه، نفس الماركه نفس الصنفره اللي عليها حرف البي دي. ما تجيبش صنفره ما عليهاش حرف البي وتيجي تكمل، او العكس. دايما خليك في خط الصنفره واحد. عشان ايه؟ ممكن تكون نوع مختلف عن نوع يديك خشانه، يعني ممكن نوع يختلف عن نوع يديك خشانه، مع ان الرقم انعم واعلى، بس الافضل ايه؟ لا خليك في نفس الشركه احسن. اهو بص الاصفرار بدأ ينشال ازاي. صنفرة 2000 ان شاء الله نلمع عليها الامور هتبقى زي الفل باذن الله. بص الاصفرار بدأ ينشال ازاي. الصنفرة 2000 زي ما احنا شغالين، صنفرة 2000 بالميه كده. صنفر كويس قوي، شيل مكان الايه 600. بلط كويس
عايز تبدأ بالألف ماشي، ولكن ايه زي ما اتفقنا نفس الخط. انت بتشتغل بالشركة دي بالمربي حرف البي دون، تبدأ بالألف نفسه هو، ما تروحش تجيب من شركة تاني بمواصفات تانية تخلف معاك. بدل ما انت تكون فاكر ان انت بتدي انعم، لا انت عمال تدي اخشن. اشتغل بنفس الشركة يكون افضل، نفس المواصفات. حرف البي دون كمل مع حرف البي. امريكي كمل مع الامريكي. التصنيفات في الصنفرة مختلفة يا رجاله. جاهز كده على البولش الكومباوند بأمر الله. بسم الله. بص الاصفرار، شايفين الاصفرار في الصنفرة بيطلع ازاي اهو. بص يا رجاله، شايفين الصفار؟ في صفار بينزل اهو. برضك ايه نصنفر جزء كده اهوت ونقارن. طب ممكن الموه على طول؟ ممكن ممكن. هل الصنفره 2000 دي ما تشيلش الورنيش الاصلي اللي عليها؟ لا انت على الناعم كده على هادي كده ان شاء الله مش هتشيل يعني باذن الله. ولو شالت يعني دي صنفره 2000 مش هتشيل، ولكن ايه مع التلميع هتلاقي الامور ان شاء الله زي الفل يعني اهوت. يعني نغسل كده نبص على ايه فرق هنا وهنا. يعني هو الفرق مش واضح قوي. ممكن يكون الفانوس من جوه نفسه في صفار، ولكن ايه برضك اديك انت بتعمل اللي عليك يعني. هنا تحس ان هو اكيد طبعا في هنا حتى في خشانه اهي. بص حاجه زي كده هنشيلها برضك. في خشانه هنا كده. هنا بص بقى السطح ناعم. لا في لمعه برضك حتى يعني الميه لما نزلت كده ايه. بص ده بقى صافي كده، في اضاءه شويه اهوت. صنفره 2000. بص هنا برضك في خرابيش هنشيلها كده اهيت. تمام كده يا رجاله. كده جاهزين على ايه؟ على التلميع بامر الله. نلمع بالكومباون والبولش او كومباون ناعم بس يعني، تبقى الامور ان شاء الله زي الفل. بص هنا بعد عمليه الصنفره بقى مطفي ازاي. دي عليها ميه بس ده ميه. بص هنا بعد الصنفره كل السطح كله بقى مطفي. محتاج بقى ايه البولش او والكومباون ونلمع. ادي كده الكومباون الناعم يا رجاله، ونبدا على بركه الله نلمع. المكنه طبعا السرعه تبقى هاديه معاك. المكنه يا رجاله اهي على هادي خالص كده، سنه سنه تلمع كده. ومعاك فوطه ميكرو فايبر تروق تشيك تبص. حته حته كده عشان تعرف تلمع صح. عايز تزود السرعه شويه ماشي، بس ما تزودش قوي. كده الحته دي ايه على مالك كده اهو، وتكمل بقى ايه المسيره. طبعا خدنا كله سنه سنه كده يا رجاله اهو. علينا المكنه شويه واشتغلنا الحمد لله. ادي الامور اهيت. شيل كده اللزق دون، راجع عشان خاطر الصنفره وكده. بسم الله. قطع الميكرو فايبر نبدا نروق كده. الصلاه على النبي. تسلم ايديكم يا رجاله. عايز تديها وش تلميع كمان، وش صنفره 2000 وتروق ماشي. ادي هنا كده بصوا حرف الورنيش يا رجاله. الامور الحمد لله تمام زي الفل اهو. الوضع اللي تمام كده الحمد لله. تسلم ايديك. بص يا رجاله حرف الورنيش اهو الحمد لله زي الفل اهو. ركزوا مع اللمبه دي كده اهو. عايز وش بولش كمان اديله وش بولش تاني. شايفين
في حاجات عايزه وش بولش كمان، لكن الشكل العام كده ايه رايكم؟ ما شاء الله زي الفل. الحته اللي عايزه وش بولش تاني اهي، شايفينها؟ عايز تدي وش صنفره كده برضك ماشي شغال. تسلم ايديكم يا رجاله. اللي عنده اضافه يسيبها في التعليقات. نخش ان شاء الله على الفانوس التاني. وادي هنا الفانوس التاني بعد الصنفره، بعد عمليه الطفي. بصوا مكان الصنفره ال 2000 نبدا بقى ايه، نحط الكومباوند والبولش. ممكن شايف الخربوش ده؟ الخربوش ده انت ممكن بقى ايه تاكل فيه، يعني ممكن تاكل فيه عادي براحتك. تجيب الصنفره مثلا 800 او 400، تبدا تصنفر. بعد ال 400 تضرب 600، كل ده بالميه شغال عادي او جاف. 800 1000 2000 وتبدا اللي انت تلمع. لكن ما ينفعش تلمع ال 320 او ال 400 او ال 600، تبقى خشنه جدا، هتاخد منك وقت كتير في التلميع وممكن ما تروحش. لازم تقعد تدرج لغايه ما توصل لل 2000 او ال 3000 وبعد كده تلمع. 2000 ان شاء الله تبقى كويسه. وفي حاجات بتبقى زي تنميل كده برضك، انت ممكن ايه تشتغل معاه، بس هو بيبقى الفانوس نفسه نمل يعني، ولكن انت ممكن ايه تقرب تجمل الشكل شويه، تقعد تاكل فيها بالصنفره ماشي شغال. نشوف اللمعه كده بعد كده ان شاء الله احنا ايه نعيش الخيال، ولكن نوريكم ان شاء الله الشكل عام يعني. ادي البولش بتاعنا او الكومباوند الناعم. نبدا نفرد. عمليه التلميع زي ما احنا عارفين سنه كده. عايز تعلي المكنه شويه، تمسك المكنه ايدك الاثنين، ركز معاها عشان تعرف تشتغل صح. اول ما تجريش وما توقفش في حته. تمسك ايه الحته دي، خلصها بعد كده خش على دي، خلصها بعد كده خش على دي، خلصها بعد كده خش على دي، وهكذا. ان شاء الله الامور هتبقى تمام معاك. ادي انا بعد عمليه البولش يا رجاله بفضل الله تمام. تسلم ايديكم. ايه رايكم كده يا وحوش؟ عايش بالصلاه على النبي. لا بقى في فرق بفضل الله، بقى في فرق ما شاء الله بصراحه. تسلم ايديكم. الصلاه على النبي، الصلاه على النبي. عاش يا وحوش. ده التاني ده تمام كده الموضوع يا رجاله. اللي عنده اي استفسار اي اضافه سيبها في التعليقات. متنسناش في دعوه حلوه كده. حابب بقى انت ايه تشوف موضوع بقى تلميع البودي نفسه، العربيه، الدهان، تنزيل المكسور، المعجون، الصنفره، البولش، القصص، الحكايات دي انت ان شاء الله هتلاقيها عندك على القناه. تابع التعليق المثبت والوصف، وهتلاقي في ضمن قوائم التشغيل هتلاقي قوائم تشغيل خاصه بتلميع الفوانيس، تلميع العربيه، تنزيل المكسور، الدهان، الرش، المرمات، السبوت ريبير، عايز ترش جزء صغير في قطعه وهكذا. متنسوش يا رجاله تدعوا لي وتدعوا لامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. عاش يا وحوش. ده التاني ده